الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. الله هو الله. खुदाए कुद्दूस के अस्माए हुस्ना, ये रोशन रोशन चांद, ये जगमग जगमग करते तारे, ये हरारत बख्श आफ्ताब, ये सैयारे, ये कुराए खाकी, ये बहरे ज़ख़्ख़ार, ये वहूश व तुयूर, ये खिलते फूल, ये गुनगुनाते आबशार, अलगरज कायनात के तमाम मज़ाहिर पर नजर करो, क्या अब भी उस खालिक़ कुल पर ईमान न लाओगे? لأنه دال على الذات الجامعة للصفات. الله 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 أخص الأسماء، إذ لا يطلقه أحد لغير الله حقيقة ولا مجازا. الله قبل كل شيء، الله بعد كل شيء، الله قبل كل شيء، الله بعد كل شيء. الله الله كان الله ولم يكن شيء معه، ثم خلق الله الأرض والسماء، ثم قال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين. الله قبل كل شيء، الله بعد كل شيء، الله قبل كل شيء، الله بعد كل شيء.
غرابيب سود، ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. صدق الله العظيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم. الله علم آدم الأسماء كان قبل الأرض في السماء. الله علم آدم الأسماء كان قبل الأرض في السماء. فهل لنا يا رب الدعاء أوسعنا من وحدة الشقاء إلى نعيم الأمن والصفاء. يا نور الأسماء يا نور الأسماء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحكيم المبين الحكيم الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعين المحيي المميت الحي القيوم الوالد البارئ الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتتبع التواب المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجلال